أهلا بكم في حلقة جديدة. هنتكلم عن وهم الظروف. المشكلة مش في الظروف، دي حاجة مش هتعجبك. أنا عارف إن الظروف صعبة، بس مش هي اللي موقفاك. أنا عارف إن الكلام ده تقيل عليكم، لأن فكرة إنك مش السبب دي حاجة مريحة، وده عندنا كلنا يعني، مش عند حد بس انت كل مرة بتقول أصل مشغول، أصل تعبان، أصل الظروف مش مناسبة. بس انت في اللحظة دي انت مش بتوصف الواقع، انت بتدور على مبرر، لأن ببساطة المبرر بيحميك. طب بيحميك من ايه؟ بيخليك تحس ان المشكلة مش فيك انت، وانت بتصدق حتى لو ده مش حقيقي، وان فعلا المشكلة فيك. في ناس بدأت بأقل حاجة ممكنة وما استنتش الظروف تتحسن ووصلت. هو في الظاهر كده هتقول هما ظروفهم أحسن، بس لأ، هو الفرق إن هما اتحركوا رغم الظروف اللي كله عايش فيها. خليني أسألك كده، كم مرة أجلت حاجة مهمة وقلت لما الظروف تتحسن؟ أي حاجة بقى، تبدأ مشروع، تشتغل، تبدأ حتى كورس. طب انت عمرك سألت هي الظروف دي فعلا هتتحسن امتى؟ ولا انت مستني حاجة مش هتيجي اصلا؟ بس انت مش محتاج ظروف مثالية، لا، انت محتاج بس انك تتحرك. انا مش هقولك هتبدأ وتكسر الدنيا، لا، احنا عايزين بس خطوة صغيرة جدا، ومع الوقت الخطوات بتتراكم، واحدة واحدة بتبدأ الدنيا تفتح. انت عارف ايه اخطر حاجة في وهم الظروف؟ انه بيخليك تستنى، وانت فعلا بتستنى. الوقت يعدي، الظروف تعدي ورا بعضها، سنة في سنة، وانت لسه مكانك. انت عارف بقى فين المشكلة الأكبر؟ انك كل مرة بتكرر الحوار ده تصدقه أكتر، تبدأ تتعود. فالمشكلة مش في الظروف، المشكلة ان انت صدقتها وخدتها مبرر. وطول ما انت مستناها تتحسن هتفضل واقف. على رأي الشاعر، مش بالحظوظ ما تقولش الظروف، قولنا اسمه في الكومنتات. وبس احنا كده فككنا فكرة شائكة شوية اللي هي الظروف. ولو مش عامل لايك اعمل لايك، ونلتقي في فيديو جديد.